5 juillet 2024. الله يبارك بالله، بسم الله ما شاء الله. مقدم ولد الرايح، حمام بوحجر، ولاية تموشنت. تماك تماك دولي، اللهم صل. شو ال barbe الجزائري كيجي حلو الشباب، تبارك الله، بسم الله ما شاء الله. ربي يبارك، اللهم صل على النبي، بارك الله. ال barbe الجزائري والشعره الزرقاء واللي تروح دار بدار حتى شهبه اللي يبغوها الجزائريين، القوايم، الحلاوه، الصفه، الوجاب، تبارك الله، بسم الله ما شاء الله. قولوا معنا اللهم بارك وزد في دارك، ربي يبارك.